عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وخواتاتي كي دايرين؟ بخير، لبس عليكم. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله وفي الصحة الدائمة نتوما ووليداتكم وعائلاتكم. اليوم ان شاء الله غادي عندنا واحد الفيديو مهم بزاف، وما تفكرتو هادشي هذا ما تفكرتو تاع ولدي ضربو شويه البرد اليوم، قالوا لي ما تجيبيش المدرسه. عاد تفكرت خاصني ندير عليه فيديو، قلت اللهم ننفع ونتنفع. اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد الوصفه زوينه، نعطيكم جوج وصفات اليوم زوينين بزاف. عندي كنعرف بزاف الوصفات، ولكن المهم اليوم نبداو ان شاء الله بجوج وصفات مهمين بزاف، ما فيهمش مكونات بزاف، يعني مكونات عاديين بزاف وبساط كيتواجدوا في اي بيت، يمكن لكم ديروهم في اي وقت بغيتو. عندنا الحامض وعندنا سكينجبير شي طري، سكينجبير طري، ونحتاجو العسل، اي عسل كان، ولكن اش غنقول لكم، الحر احسن حاجه هي الحر، ولكن الحر ما بقى كيلقى حتى شي واحد، قليل قليل قليل، الله اعلم الله اعلم هنا بلاصه كيلقاوه. المهم انا كنستعمل غير هذا العسل هذا عادي، ولكن هو زوين شويه، ماشي بحال ديال السكر هذاك اللي كنصايبو به الشباكيه وداكشي، لا هذا احسن منه شويه، كيليق للدواء، ما غالي ما حتى شي حاجه، يعني رخيص ماشي غالي. نبداو على بركه الله، نبداو على الصلاه على رسول عليه الصلاه والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلم تسليما كثيرا. نبداو بسم الله، نبداو بالحامض هو الاول، نقطعوه مغسول وكلشي، نحيدو ليه هاد الراس وهذا بجوجهم، نزيدو حتى هذا شويه، نقسموه على جوج، ونقطعوه شرائح رقاق بحال هكا. سمحوا لي في واحد الحرقه في ايديا، باقي ما بغيت تبرا كاع. كان غادي راجلي مسافر لطورينو، كنت كنصايب ليه ميلفاي مع الزربه وداكشي، ونصدق حارقه يديا. كملنا التقطيع ديالنا بحال هكا، كنشدو هاد الشرائح هادو ونحيدو منهم واحد شويه، هذا بحال هكا بان ليا القشره ديالو خايبه شويه، نحيد منه العظومه وغادي نشدو. المهم فاش ما بغيتو ديروه، نديرو انا في هادي كاع، نديروها في هاد القرعه، كنعزلوه كنحيدو منه العظيمات كاملين. حامضه وحده بركه تكفينا، فيها الخير والبركه. بحال هكا كناخدو السكينجبير ديالنا حتى هو كنقيوه، من بعد ما نقيتو السكينجبير ديالنا كناخدو كنديرو شرائح رقيقين بزاف. عرفتي ريحتو شحال زوينه تبارك الله، مع باقي طري. السكينجبير فاش كيكون طري كتكون الروائح ديالو زوينه والمنافع ديالو كثيره. ان شاء الله غير جربوا هاد الوصفات هادو، حيت انا فايت نديرهم بزاف المرات، لما درت وحده ندير الاخرى، يعني الحاجه اللي مجربه راه كتكون زوينه بزاف، كيكون بنادم متاكد منها. كنديرو حتى هو بحال هكا في القرعه. كناخدو دابا المطايب ديالنا، ها هو نيت طاب، ودابا من بعد ما طاب الماء ديالنا خويته في هادي، بسم الله، وكنعمرو عليه
بحال ما هكا. هاد الوصفه راه بزاف زوينه وبزاف مفيده، ان شاء الله ملي غادي تجربوها رحموا لي والديا. هادشي اللي بغيت منكم، غتقولوا الله يرحم بها الوالدين. ودابا غنضيفوا عليها العسل، ناخذ غير 2 معالق ديال العسل، 2 معالق على حساب الحلاوه اللي بغيتو. انا كندير شويه الحلاوه زايده على حساب الدراري كيبغيو ليها حلاوه، ما كيغلب عليهم مسكين جبير. نزيدو معلقه اخرى والصلاه على النبي، تنحركو مزيان. استغفر الله العظيم. دابا هذا غتخليوه بحال ما هكا، غتسدو عليه، تشوفوا شي قرعه تكون مزيانه ديال الدجاج وتسدو عليه. انا غندير ليه معاه حيت هاد الغلاقه هادي ما كتسدش ليا مزيان، كتبقى محطوطه بحال هكا، هي اصلا بحال هكا. ها شتي، انا ما عنديش رباح تكون هكا، كنسد عليه بالسيليكون وعاد غنحط عليه الغطا ديالو. هما دابا غادي يمكن ليا ندير عليه الغطا ديالو وغنديرو في الثلاجه. راه كيجي زوين ووليداتكم يقدروا يشربوه لكم بكل سهوله، ومزيان للكحه بزاف بزاف بزاف، ما غاديش تندموا عليه. وندوزو دابا للوصفه الثانيه ان شاء الله، نسدو عليه وغنخليوه لغدا ان شاء الله عاد نبداو نستعملوه. وهذه عندنا الوصفه الثانيه فيها 2 مكونات فقط، فيها راس ديال الثومه حمراء، راس ديال الثومه ماشي ضرس، ماشي بيس كنقولوا حنايا بحال هكا، راس ديال الثومه كامل. وعندنا السكر كلاصي غني عن التعريف. يمكن اللي ما كيعرفوش بو السكر كلاصي، السكر الثقيل. وعندي كسرونه فاش غادي نصايب هادشي. غنديرو مع بعضياتنا، نشدو هاد الراس ديال الثومه ها هو، غنديرو في كسرونه، ديرو في اي حاجه يعني كتستعملوها ديما الطياب ديال هادشي، الطياب ديال الاعشاب وهادشي. عندي كسرونه هنايا غندير عليها الماء وغادي ندير ان شاء الله الثومه تسلق ليا ونعاود نرجع معكم. ودابا من بعد من طابت الثومه ديالنا سلقات، ها هي كيف ما تشوفوا معايا. غادي ناخذوها وغادي نقيوها باقا سخونه ناخذها بحال هكا. دابا ساهله في تنقيها، بحال هكا بوحده بوحده. حرقتني غير بشويه بشويه علينا. واللي كيخاف على حساب زعما الريحه وداكشي ديال الثومه، حيت بزاف الناس ما كيبغيوش ريحه الثومه، ملي كطيب كتحيد منها تماما الريحه. الثومه حدها كطيب كتحيد الريحه. غير جربوها ان شاء الله وغيكون الخير. غادي تعجبكم دواء وريحه ما فيهاش نهائيا الريحه. دابا ساليناها الرويز ديال الثومه ديالنا، نغسل يدي ونرجع معكم دابا. انا رجعت معكم. غنشدوها دابا بسم الله، غادي نمعسوها مزيان بالفرشيطه. راه ساهله حتى ولادكم زعما اللي كانوا صغيورين ما كيبغيوش الثومه، كيبغيوش لكم زعما هادشي الادويه بلا اعشاب وداكشي، راها زوينه لهم ياكلوها لكم. بالاخص ملي غديو لهم السكر كلاصي غيعجبهم الحال هادشي بصراحه حنا اللي مخلين فيها ما تبارك الله وصل عن بي. التداوي بالاعشاب كتكون احسن بزاف من السيروات وحسن من كلشي، احسن من الادويه ديال الفارماسيان.
ها حنا الله يهدينا وصافي. دابا غناخدو سكر كلاصي نحيدو فرشيطه مهبيه واحد المعلقه كنمعسها مزيان. نزيد فيها واحد نص معلقه، يعني راس ديال الثومه، معلقه ونص، معلقه كبيره ديال الماكله ونص ديال سكر كلاصي. اللهم مولفين نديرو غير الطياب طبخوا، نشاركوا معاكم حاجات اخرى، اللهم نشاركوا شي حاجه مفيده فيها الافاده للبنادم كامل صغار وكبار. انا كنطلب منكم ترحموا ليا والديا، يرحم والدينا ووالديكم ويرحم جميع المسلمين ان شاء الله يا ربي. الفاتحه. ها نتوما شفتوها كيفاش كتولي معايا، شتيها كتولي بحال الكريم، كتولي زوينه بزاف. دابا غادي نغطيوها، غنخليها نفس ديال الدجاج، نفس المول ديال الدجاج صغيور. مع دابا هادو علاش تنشريهم تيعاونوني على حساب بزاف الحاجات ما كتلقايش لها الغطيان ديالها، بحال هادو المولات ديال الفران ما كيكونش عندهم الغطيان ديالهم، هادو كيعجبوني المهم كيديبانيو وصافي. وان شاء الله الحلقه ديالنا سالات اليوم، ان شاء الله نشاركوا وصفات جديده ومفيده ان شاء الله. كنتمنى نخليكم بخير وعلى خير، واللي ما مشاركش في القناه ديالي يشارك وديروا لي لايك، وما تنساوش التعاليق الزوينه ديالكم اللي كتفرحني. وشكرا لكم بزاف، السلام عليكم.